سلام سلام، مرحبا بكم في وصفة جديدة على قناتي. الوصفة تاع اليوم entremets beurre spéculoos، مقادير بسيطة وطريقة بسيطة جدا. بلا ما نطول عليكم نجوزو الوصفة. عندي اطار فيه 22 سنتيم، درت له ورقة papier cuisson من تحت، دهنتو منايا بالزبده بال pinceau، دهنتو كامل. علاش؟ باش يلصق لي في papier cuisson. Papier cuisson هدايا باش حكمت الطول ديالو، حكمت متره جوزتها كامل عليه، مانيش حابة نمسو فيه زبده، جوزتها كامل هكذا عليه وكيلتو، كيلت حوالي 15 سنتيم. نجي نلصقوه هكذايا على كامل الاطراف. كما ديروش الزبدة ما نلصقلكمش papier cuisson. انا درت الكاغط مرتفع لاخاطش ال cerceau تاعي ناقص حابط جاي، لا بها درت له الكاغط تاعو مرتفع. هنايا درت شوية تاع الزبدة باش نغلق ال papier تاعي. نحطوه بجيه ونجوزو نوجدو الجينواز. واش نحتاجو للجينواز؟ هنا عندي 5 بيض، قرصة تاع الملح، la vanille، ديروا كمية مليحة تاع la vanille، انا نحب ندير مغرفه كبيرة تاع la vanille مع البيض. دائما كي طيبوا les gâteaux la vanille تاعكم ديروها مع البيض دائما باش ما يجيش يريح بيض. نجي نطلع بالعقل، نديرو la première vitesse، نديرو شوية تاع السكر. السكر عندي 170، كاس الا اصبع. La génoise درتها معكم plusieurs fois، ما حبيتش نعاودها، درتها هكذا بشكل مسرع. 170 تاع فرينه اللي يجيكم كاس ونص. ونبداو نطلعو البيض مع السكر، نطلعوه مليح حوالي ربع ساعة. انا ال bol تاعي تاع ال pétrin كبير، على هذيك نخلطهم هكذا قبل بال batteur، نزيد السكر بالعقل ونزيد la vitesse، ومن بعد نديرهم في ال pétrin يطلعوا مليح. هاي لك جينواز تاعكم كي دير لكم هكذايا اشكال ما يحبطوش تمتم، اعرفوا باللي البيضة مخفوق مليح. وكاين عفسه واحدة اخرى تحبوا تسيوها ب cure-dent ولا بمطرق تاع شوا هكذا. الا درتو هكذا بقى شايد روحو صافي، جينواز تاعكم la pâte تاعكم c'est bon، هاي مليحة، ما تزيدوش تضربوها اكثر. ونجي نزيد عليها الفرينة. الفرينة راني مصفيتها انايا، بصح دائما نحب نعاود نصفيها هكذا فوق الخليط ديالي. دائما تزيدوا الفرينة تاعكم بالعقل هكذا تواسو هكذا كيما la mousse، كيما راكم تشوفوا في la vidéo بال fouet هكذا بالعقل ونزيدو. الا كنتو حابين ديروها شوكولاتة تنحوا مغرفه ولا زوج هكذا كبار تاع الفرينة وتعوضوهم بالكاكاو. نكملو كامل الكمية، نحو ال fouet، نجيبو spatule وندورو كامل على الاطراف باش نشوفو الا خلينا الفرينة ولا ما خليناش، نشوفو لا الخليط تاعنا راهو مخلط bien بالعقل، بلا ما تحطوا هذاك البيض ديالكم خسارة وتروح كامل هذيك الخدمة خسارة. شوفوا ال fond، هاوليك الخليط تاعنا bien lisse. نديروه داخل ال cerceau ونحطوه يطيب. هنا نحطو كامل الخليط تاعنا داخل ال cerceau. الخليط تاعكم الا خفتو يخرج ديروا ورقة تاع الومنيوم لتحت وكمشوا على ال cerceau ديالكم. هو خليط ثقيل، même الا خرج يخرج غير شوية، ما تقلقوش روحكم. ديروه على درجه متوسطه وخلوه يطيب حتى تدخلوا ال cure-dent فيه ولا عود مطرق شوا هذاك يخرج ناشف. تحبوا تزيدوا paquet تاع la levure chimique زيدوا، انا ما زدتلوش. انا كل مرة كيفاه، خطره نزيد خطره ما نزيدش. الفرينة كما قلت لكم غير بالعقل برك باش ما تكتلكمش وتحبط لتحتها. هاي لك الجينواز ديالنا انا هي دافيه، جيت حطيتها هكذايا داخل film alimentaire، غطيت عليها وخليتها ترتاح. طيبوها نهار من قبل باش تجيكم سهلة. هنا عندي même glacé درتو انا في ال congélateur حتى برد مليح. درت ال bol ديالي اليدين تاع ال batteur باش نجي نطلع الكريمة ديالي. ونجو نحضروا الكريمة ديالنا. واش نحتاجو؟ 400 غرام تاع كريمة سائله اللي فيها 35% مواد دسمة، 250 غرام تاع جبن ماسكاربون، و200 غرام تاع beurre spéculoos اللي هو زبدة البسكويت. انا درت هذيك الماركه، هذاك ماشي غالي، ماشي كيما beurre Lotus. هذا يدير غير 50 normalement، 50,000، 45,000. Toute façon انا نرقدو نوضو يتبدلو les prix. ونجو نطلعو الكريمة تاعنا. الكريمة انا نحب نخدم بهادوك les boîtes تاع بطوش، يطلعوا مليح. شوفوا كيفاش تشد روحها. وهاد الطريقة تاع ال même glacée هكذايا تحتفظ لكم على الكريمة تاعكم وتخليها تطلع تمتم. وبعدا كي تكونوا في موسم سخانه، زعما في الصيف. هاد الكريمة حبيت نقول لكم بلي كاين نوعين منها، فيها الكريميه وفيها ال crunchy. شوفوا الكريميه، انا ديت 200 غرام اللي هي نص علبه. جيت خلطتها مع الماسكاربون هكذا، ضربتها مليح حتى يولي لنا خليط متجانس هكذا ويجي lisse. Voilà، خلطته مليح. من بعد نجي نزيد عليه الكريمة غير بالعقل. انا ني مزربه l'image، انا زدتها غير بالعقل كيما la mousse باش ما نخسروش الخدمة تاعنا هذه كامل حتى نكملو كامل الكميه. هاد الكريمة راح نحشو بها الكاطو تاعنا ونغلفو بها، ما نسحقوش كريمة واحدة اخرى. نتوما كي تخدموا الكريمة تاعكم اقسموها على ثلاثة اقسام متساويه، قسم باش نغلفو به وزوج اقسام لداخل باش نعمرو بهم. هنا راح نديرو montage à l'envers. تحبوا ديروا montage normal، ديروا montage normal. نجو المونتاج في نفس ال cerceau اللي خدمت به، درت له film alimentaire من تحت، درت الكريمة ديالي une poche à douille. ونبداو نغلفوه بالقسم الاول تاع الكريمه. القسم الاول هذا تاع الكريمة تنحو منه شوية باش كي نحوها من ال cerceau الطرطه ديالنا نسقمو بها هذيك شويه، نسقمو بها واش تخسر. شوفوا، نجي نغلف كامل الاطراف هكذا بهذيك الكريمة ونغلف ال fond هذا اللي راح يكون الوجه تاع الطورطه ديالنا، لاخاطش راح نديرو مونتاج بالمقلوب. نديرو القسم الاول تاع جينواز. انا الجينواز تاعي راني قسمتها على ثلاثة. ومن بعد نديرو القسم الثاني تاع الكريمه. انا درت شوية هكذا من القسم هذاك، انا درت لها شوية مكسرات لداخل، كان عندي خليط تاع مكسرات هكذايا درتو لداخل. هذا ماشي شرط، تقدروا ديروها وحدها. كملت الجزء تاعي تاع الكريمة هكذا، سقمته مليح هكذا مليح باش ما يبقاوليش فراغات. زدت الجزء الثاني تاع جينواز. بلا ما ننساو نشربوا الجينواز تاعنا. انا نسيت ما قلت لكمش على ال sirop، درت كاس سكر بزوج ماء. كي يبدا يغلي الماء ديالكم حسبوا 10 دقائق وطفوا عليه. ونجو نزيدو القسم الثالث من الكريمه، يعني القسم الاخير هكذا. كما قلت لكم انا درت شوية من الكريمة المكسرات وكملت هذيك الجزء تاعي تاع الكريمة هكذا. دائما نساووه باش ما نخلوش ال vide، ما تخلوش ال vide باش ما تخلولهاش الطورطه ديالكم تتكسر لكم. هذه هي، ساويت مليح، شربت مليح جينواز ديالي وجيت قلبتها هنايا باش نغلقوا بها الطورطه ديالنا. هذا القسم الثالث من الجينواز. الكريمة هذه تاع الجزء الاول كامل هكذا كملت غلقت بها الاطراف، شربت جينواز ديالي من الفوق كيما راكم تشوفوا شدت روحها شوية في الفرن، بصح ما يهمنيش انايا لاخاطش جينواز تاعكم لو كان ما طيبش مليح راح تحبط لكم. L'entremets ديالي خليتها انايا ليلة complète في ال congélateur، في المجمد. تخلوها على الاقل 6 سوايع في المجمد باش تشد روحها مليح. ونجي نحي لها هذاك ال film alimentaire هكذا، نحي لها ال cerceau هذاك بالسيشوار هكذايا ونجي نحيه. تحبوا تنحوه بطريقة واحدة اخرى نحوه بطريقة واحدة اخرى، نتوما واش حبيتو. وشوفوا كي ديروا المونتاج بالمقلوب ما تبقى لكمش خدمة كبيرة، غير ترقعوا برك وتكملوا تسقموها كامل بهذيك الكريمة ديالكم اللي كنتو خليتوها هكذا من الفوق من الجناب حتى نغطو كامل هذيك الجينواز، ما نخلوهاش تبان هكذا كيما راكم تشوفوا. انا ني مزربه l'image هكذا، روحوا لها غير بالعقل. L'entremets ديالنا مازالو جامد، كي تكملوا هكذا تسقموه كامل لازم تردوه ال congélateur ولا الفريجيدار. علاش؟ باش هذيك الكريمة اللي سقمتو بها تشد روحها، باش ماشي كي تجو تسقمو plutôt تشبحوه هذيك الكريمة تاعكم تسيل ويتخسر الشكل ديالو. كيما راكو تشوفوا رقعتها كامل انايا باش نجي نشبحها. انا التشبح ما درتش حاجة كبيرة. انا دوبت ال beurre spéculoos اللي قعدت لي 200 غرام. الباطه فيها 400 غرام، 200 غرام خدمنا بها، 200 غرام قعدت لي. وشنو هنا؟ لازم تزربوا باش ما تجبد لكمش هذيك واسمو beurre، باش ما تجمد لكمش هذيك الزبدة قبل ما تكملوا تيطاليوها. وخليتها تسيل على الجناب بهذا الشكل هكذا. انا البلاره هذيك درتها في micro-ondes، تحبوا ديروها في bain-marie ديروها في bain-marie. وجيت شبحت هكذايا بشوية تاع بندق اللي كنت حمصتو، فتحتو هكذايا على قسمين باش يبان شباب. وهنايا زدت القشور ديالو هكذا، كميات صغيرة تاع القشور اللي خيرتهم كانوا شابين. وانا ختمتها برشه تاع la feuille d'or باش تعطي لها لمعة وتجي شابه تانيت. وشوفوا الطراوه تاع الكيكه ديالنا، وتجي بزاف بنينه. وشوفوا كيفاش تجي مرتفعه، شوفوا. وكما شفتوا طريقه بسيطه، كريمة وحده درتو بها طورطه complète. هذه كانت وصفه اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. مقادير تلقاهم في صندوق الوصف، معهم كامل les liens تاع les réseaux sociaux. وحنا نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.